السلام عليكم، أهلا بكم. نتكلم اليوم عن نوع من الفاكهة لذيذ الطعم ومذهل في الفوائد، سواء الثمار أو الأوراق. فاكهة اليوم هي المشمش الهندي أو البشملة، وهي أحد أنواع الفواكه الصيفية التي تكثر في قارة آسيا، وتمتاز بطعمها الحلو عندما تكون ناضجة، أما قبل ذلك فتكون ذات مذاق حامض. وهي تمتلك العديد من الفوائد الصحية، وذلك بسبب قيمتها الغذائية العالية سواء للثمار أو للأوراق، حيث تحتوي على كمية قليلة جدا من السعرات الحرارية مقابل نسبة عالية من الفيتامينات والمعادن المختلفة والهامة للصحة، مثل الفوسفور والحديد والنحاس والسيلينيوم والكالسيوم وفيتامين A وبي 6 وغيرها. أولى هذه الفوائد تقوية المناعة. تعد ثمار البشملة مصدراً جيداً لفيتامين سي، وهو أحد مضادات الأكسدة القوية التي تلعب دوراً هاماً في مقاومة الشوارد الحرة. لذا فإن تناولها بانتظام قد يساعد على تقوية جهاز المناعة في الجسم وتحفيز إنتاج خلايا الدم البيضاء، والتي يحتاجها الجسم لمقاومة الأمراض والالتهابات، وتحفيز إنتاج الكولاجين في الجسم، والذي يحتاجه الجسم لتجديد الخلايا التالفة، لا سيما أثناء عملية تعافي والتئام الجروح. كما تحسن صحة القلب والشرايين، وذلك بسبب احتوائها على نسبة جيدة من بعض الفيتامينات والمعادن ومضادات الأكسدة الهامة لصحة القلب، مثل المغنيسيوم والبوتاسيوم والكاروتينات، تعمل على تنظيم ضغط الدم وتحسين قدرة الأوعية الدموية على أداء وظائفها ومقاومة الالتهابات. كما أن ثمار وقشور هذه الثمار قد تحتوي على مواد هامة من الممكن أن تساعد على مقاومة مرض السرطان وتثبيط نمو وانتشار الخلايا السرطانية في بعض أنواع السرطانات. نأتي الآن إلى الأوراق، وهي أوراق كبيرة تشبه أوراق الجوافة، ولها العديد من الفوائد الرائعة للصحة، إذ تحتوي على عناصر غذائية ومركبات هامة قد تخفض فرص الإصابة بمرض السكري، كما تنظيم مستويات السكر في الدم، وتحسن صحة ووظائف الكبد، مما قد يساعد على تخليص الجسم من السموم بشكل أكثر فاعلية. وتستمر فوائد الأوراق فنجدها تقاوم بعض المشكلات الصحية التي قد تصيب الجهاز التنفسي، مثل الحساسية، العطس، السعال، الاحتقان، وتخفيف الأعراض المزعجة التي قد ترافق بعض الأمراض الجلدية مثل الأكزيما. ومن أهم الفوائد للطلاب أنها تحسين صحة الدماغ وتحمي خلاياه من عمليات الأكسدة الضارة، وبالتالي تعالج ضعف الذاكرة والحفظ، كما تعمل على تقوية العظام وتحسين كثافتها، وخاصة مع التقدم في العمر. والسؤال الآن: كيف نستفيد من الأوراق إليكم؟ الطريقة: يضاف 3 أوراق نظيفة إلى لترين من الماء، وترفع على النار حوالي ربع ساعة حتى تقل الماء إلى حوالي 1.5 لتر. نتركه ليبرد ويحفظ في إناء زجاجي للشرب منه كوباً صغيراً صباحاً ومساءً. ولا ننسى أن جوهر الاستفادة من الأغذية هو الاعتدال. رغم أن لأوراق البشملة العديد من الفوائد الصحية، إلا أن الأمر لا يخلو من بعض المحاذير والأضرار المحتملة، والتي يجب مع عدم الإفراط في تناول خلاصة أوراقها. أما ثمارها فلم تسجل بعد أي مضاعفات أو أضرار محتملة لها. دمتم بصحة وعافية. لا تنسى الاشتراك في القناة، يدعمنا لتقديم الأفضل.